بجنن. صار لي زمان ما شاركتكم طقوس العناية. بدي أحط هلا ماء الورد. على فكرة أنا دائما إنه بعد الحمام فورا بحط ماء الورد، بحسه كثير منيح، وخاصة هاد فيه شوي مثل مرطب أو هيك. هذا دائما بستعمله كثير، حاببته، اسمه نيفيا. حتى في منه على فكرة غسول للبشرة، بس أنا جايبة بس الماء الورد. على فكرة ماء الورد كمان بيسكر المسام، فكتير منيح إنه أول ما تطلعوا من الحمام تبخوا ماء الورد، يعني مو دغري دغري، بعد بشوي مثلا. حط كريم العين. هلا انتم دايما بتشوفوني انه انا بستعمل هاد كريم العين من فترة تقريبا، يعني اسمه الكيمياء، تمام؟ وهذا جايبته من موقع سكسي ستريت، وكثير كثير سألتوني عنه انه ما عم تلاقوا منه عن الموقع، حتى انا ما عم لاقي، ودورت كثير بصراحة ما لقيت منه، وكثير عاجبني. بس هلا جبت واحد جديد كمان كريم عين، سمعت عنه انه كثير منيح، هلا بفرجيكم اياه. اليوم وصلني بس لسه ما فتحته، قلت لحتى اذا هذا الكريم خلص فبيكون عندي واحد احتياط. على ما اعتقد اسمه 001 Skin Care London، هيك اسمه. لسه ما فتحته، بس طلع لي على التطبيق انه وصلني اليوم، يعني اليوم اجاني اغراض من سكسي ستريت، فعلى الاغلب انه وصلني يعني، بس ما راح استعمله هلا، ليخلص هاد بفتح هداك، لانه بتعرفوا انتم اذا فتحنا مثلا اي كريم تخلص مدته بفترة معينة بعد فتح العلبة. بحكي لكم انا اوقات شو بصير معي. بس هلا نحن بنحط كريم نهاري، كريم مرطب نهاري، وفي عندنا كريم ليلي اللي هو بنحطه قبل النوم، تمام؟ بس انا اوقات مثلا بتحمى بكون الساعة 6:30 7 المساء، فانا بقعد بصفن بحتار انه احط لازم كريم نهاري ولا كريم ليلي لانه لا نهار ولا قبل نوم. بس على الاغلب انه نحط كريم ليلي لانه خلص صارت الدنيا ليل، فرح احط كريم ليلي. هذا الكريم بستعمله اسمه يوسرين، حتى عندي منه نهاري وليلي. خلص راح احط كريم الليلي لانه هيك اصلا صار الليل او راح يصير الليل يعني. احنا عنا خلص كريم ليلي معناتها قبل النوم، بس مو شرط. سميني واحد طماع منك ولا أشبع. بتعرفوا اليوم كثير متضايقة لأنه لما تحممت ما كان عندي بلسم خالص. انصدمت قديش بعصب لما بفوت على الحمام بلاقي شيء ناقص، ما لقيت بلسم فما حطيت. بما إنه ما حطيت بلسم ححط من زيت الشعر بستعمله هاد، حكيت شوي. أنا بالعادة بحط بس نقطة واحدة واحدة، ما حاطة بلسم، حطيت شوي كثير حتى شعراتي ما ينتكشوا. اليوم يا جماعة العشاء على حسابي، حسابي. الله عليك. حسابي. أهم شيء تكي الكت تبعي. اليوم العشاء على حسابي، أنا عزمت العصام على حتى تعرف قديش مكفي. اليوم بدك هلا بطني. هلا ماسك المنيو عصام وعم ينقي. هلا بدور لك على هي اللي بدك اياها الصراحة. أنا اليوم بنت صغيرة شوي، قلت لحالي حرام خليني أعوضه. اجبري بخاطري. ايوه عم بجبر بخاطره. حرام، حرام. طعميه طيب. كبب وشقف. لا فجيت لهون قدروا شو جاب اليوم فتت حمص مع كبنية وفتوش. اليوم مش لبنة وزعتر. لبنة وزعتر. هلا جايين على المطعم، عزمتك على لا المطعم. بدور لك على فتة حمص وصنوبر. مشان ناكل لبنة وزعتر. ليكي في فتة حمص وصنوبر، وفي فتة لحمة، فتة دجاج، فتة مقادم. ما بعرف، احترت هلا أنا. رح فتة أفكر. مقادم خرافية. يا جماعة العصام على أساس قسم السندويشة نصه قلي نصه لإله. قلت لك في لحمة. أخذ لي إياها وأكله هو. هي عم تستنى على فتة حمص. اسوي انا؟ ما اصلا طالبها يعني. ان شاء الله لسه عم بمزح عم بمزح. قسمتها وتعذبت واخر شيء بتاكلها انت؟ طعم رهيب. قول قول انه انت كنت بدك تقول بس تكاسلت خليتني انا اقسم لك اياها. اعترف اعترف. صح صح اصلا مو الحق عليك، حق علي عزمك. صح وهلا تخيلوا انا صح. اللحم والشحم والشحم. انت روح قلبك اللحم والشحم. ما بعطيني اللحم والشحم. صح. قال شو انا طلبت فتة حمص، قلت لحالي اخف من فتة الدجاج بما انه هلا الوقت متاخر. حسيت الحمص اتقل من الدجاج، تخيلوا انا الحمص ما بعرف شو بيعمل بالمعدة. والله كثير طيبة.